لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم في القناه ديالي ميفيزيون سابير. كنتمنى ان شاء الله انكم تقضيو وقيته زويونه معايا هذا النهار. قبل ما نبدا الفيديو ديال هذا النهار نحب نشكر من كل قلبي كاع الاخوات والاخوه اللي داخلين جدد معايا القناه. اي واحد تيدعمني واخا غير بكلمه صراحه صافي توجور شوكور. كنتمنى من كل قلبي بان المحتوى يعجبهم وينال الرضا ديالهم وسيرتو بانهم يستافدوا منه. حبيباتي، المحتوى تاع هذا النهار ولا الوصفه ديال هذا النهار سي تو افي ديفيرونت على المحتوى اللي انا كومون ندير انني معتاده نديرو في القناه ديالي. قلت علاش لا نبارطاجيه معكم واحد الوصفه اللي كنديرها وصراحه واحد الوصفه زويونه. قلت علاش لا نبارطاجيها مع الحبيبات ديالي باش كلشي ان شاء الله يستافد. هذه الوصفه هذه وهي المخللات ولا تنقولوا ليها لي ليغوم كونسيرف. تعرفوا بان في هذه الوقيته هذه من السنه تتكون عندنا لي ليغوم اللي ما تتواجدوش بوتيتر عندنا في وقيته اخرى، ولكن فاش تنديروها هكذا اون كونسيرف تيكونوا دائما عندنا في لاكوزين ديالنا وكنبغيو نستعملوهم شاك فوا. المهم غادي نحتاجوا لهم. دونك حبيباتي ما نطولش عليكم وغادي نمشيو ان شاء الله نخليكم تشوفوا لي زانغريديون ولي زيتاب اللي كنستعملوهم ان شاء الله باش ينجحوا معنا المخللات تاعنا. دونك غادي نمشيو تيت. حبيباتي، كيف قلت لكم ان شاء الله اليوم الوصفه ديالتنا غتكون مغايره على المعتاد ديالنا في القناه. دونك قلت لكم غادي نديروا ان شاء الله الوصفه ديال المخللات ولا اللي كنقولوا ليها حنايا لي ليغوم كونسيرف. دونك غادي ندير ان شاء الله واحد 4 ولا 5 تشكيلات. غادي نشوفوا ان شاء الله الطريقه ديالتهم، طريقه الاستعمال ديالتهم، لي زيتاب اللي خصنا نتبعوا ليهم اي بيان سور طريقه الاحتفاظ ديالهم باش ينجحوا معنا هاد المخللات تاعنا. انا هنايا غادي نبدا اول حاجه هي السيترون، حنا تنقولوا ليه المصير يعني السيترون كونفي. غادي نوري الطريقه ديالته كيفاش كي كنديروا ليه هنايا. المهم كيستيو مقادير داكشي كوم فولي، زعما سي با اوبليجي نقول لكم ان دومي كيلو 1 كيلو 2 كيلو، داكشي على حساب الرغبه ديالكم. المهم انا نعطيكم الطريقه الاستعمال وغادي تشوفوا بارابور لا كونتيتي ديال لي سيترون ولا لي ليغوم اللي عندكم. عندي هنايا لي كونكومبر صغيورين اللي تنقولوا لهم حنايا لي كورنيشون، لي غروس كورنيشون، ها هما كي كتشوفوا. دونك هذا حتى هو المقادير. انا اونيتمون انا هزيت على حساب داكشي اللي بغيت، يعني كيف تنقول كيستيون مقادير ديروا لكم ليبر شوا، يعني فو فيت كوم فو فولي، يا با دو سوسي بالنسبه لهاد النقطه هذه. عندي هنايا لي كاروت، واحد 5 ولا 6 لي كاروت بحال هكذا. عندي لي كونكومبر حتى هما اللي غادي تشوفوا غادي نقطعوهم. عندي هنايا اختاريت واحد 3 الفلفلات فلوينات. عندي 3 زونيون روج بيان سور، هادي اوبليجي نديرو روج من المستحب، زعما سي بريفيرونس لي روج. عندي هنايا ابوبري نقول لكم واحد 5 ولا 6 نافي، انا هكذا قطعتهم هكذا صغيورين. وبيان سور عندنا هنايا الشوفلور اللي كنقطعوهم بحال هكذا صغيورين، تيكونوا وريضات بحال هكذا. ابخي عندنا هنايا مش حارين بزاف، تيكونوا شي شويه دو. المهم عندنا حنا كيتباعوه كذا في اللوينات. دونك ابخي عندي هنايا واحد الليمونه اون اورانج بحال هكذا اون ترونش. عندي سيترون اون ترونش وحده اخرى. عندي هنايا واحد الكميه ديال سكر، المقادير اكزاكت ديال سكيل فو متر دون 1 لتر. وعندنا هنايا لو سال، غتكون واحد الكميه شويه كبيره لحقاش السيترون تيبغي بيان السال. وعندنا هنايا هادي بيان سور سيل فين. وعندنا هادي الكروسيل دو مير اللي كتكون بحال هاد الطريقه هكذا المخللات تاعنا. عندي هنايا واحد شويه ديال القزبور الكوريوندر مولو. عندي واحد كركوبه ديال لاي بحال هكذا. وعندنا ورق سيدنا موسى. بيان سور على فان غادي نحتاجو هنايا الخل، صافي ديال الفينيغر
دو بريفيرونس غيكون الفينيغر بلون. صايي هادو هما المقادير ديالنا ان شاء الله اللي غادي نحتاجو ليهم. ودابا غادي ان شاء الله غادي ندوزو نشوفوا اول حاجه غادي نبداو بها شنو هي. اول حاجه هانتوما كي كتشوفوا كاينين الخضيرات اللي هكذا خليتهم، المهم باقي ما قطعناهمش. اول حاجه غادي نشدوا لي كاروت ديالنا، هانتوما كي كتشوفوا غادي تقطعوه على حساب اشنو بغيتو. الا بغيتو تقطعوهم اون فيت تقطعوهم سواء هكذا يكونوا هكذا دائريين، سواء انكم تقطعوهم على شرائح طويله، داكشي تيبقى لكم زعما واسع النظر في داكشي على حساب داكشي اللي بغيتو نتوما وكيفاش تتبغيوهم. دونك انايا غادي نقطعهم هكذا غون و كومون دير، وانتوما تختاروا داكشي اللي بغيتو. دونك كيف تنقولوا غادي نقطعوا ان شاء الله لي رونديل تاوعنا هكذا لي كاروت ديالنا. غادي نقطع اوسي لي كونكومبر ديالي هكذا حتى هما نديرهم رونديل. الفليفلات ديالي بحال هكذا غادي نقطعهم على شكل شرائح طويله هما، ولي زونيون بيان سور. ابري غادي نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا التتمه ديال لا روسيت. فوالا حبيباتي، بوغ لو سيترون هانتوما كي كتشوفوا ما غاديش نقطعوه ني رونديل، حنا كنقطعوه هكذا على 4 والكوبون 4 كوم سا، والكوب با جوسكون با en fait on laisse واحد 1 سنتيمتر هكذا. فوالا il doit être comme ça. دونك فوالا غادي نقطعوا كاع السيترون كامل تاعنا كوم سا، غنكوبي توس كوم سا. Voilà, faire un 4 et comme j'ai dit on laisse toujours. Voilà, pourquoi? Parce que tout simplement on va le remplir du sel à l'intérieur, donc comme ça elle doit être comme ça. Donc moi voilà, je veux finir tout ça et après on se trouve tout à l'heure inchallah pour voir le trait. Donc voilà حبيباتي، من بعد ما صايي هانتوما كي كتشوفوا الخضيره ديالتي كلها هي قطعتها تو فاسون. هانتوما كي كتشوفوا هادو لي زونيون تا هما درتهم اون طرونش، لي بوافرون حتى هما. من بعد ما ساليت كاع السيترون ديالي كله هو قطعته بحال هذا الشكل هكذا. دابا غادي نجيبوا البوكو ديالنا اللي بيان سور تنكونوا غسلناهم بيان وعقمناهم. انا كندوزهم واحد 10 مينوت هكذاك في الفوغ، تكون طومبيراتور تندير ليه 100 دوغري، وكنخليهم شي شويه واحد جهد واحد 5 10 مينوت بحال هكذاك. المهم حتى تينشفوا لينا باش تنكونوا متقنين بان زعما لي بوكو ديالنا اي سون بيان ستيريليزي. دونك ابري غادي نبداو تنشدوا السيترون ديالنا بحال هكذا وتنبداو نهزو افيك اون بتيت كويير، وكنديروا هنايا واحد المعلقه هكذا ديال لو سيل. ما تخافوش توت فاسون هذا راه حنا معروف بان وكنبداو معروف بان سيترون كونفيت يكون مالح. بيان سور فاش نخدموا به راه كنغسلوه، يعني ما تيكونش بروبليم من هكذا. غير هو هاد القضيه هذه تنضمنوا بان السيترون ديالنا تيجينا زويون فريمون. هانتوما كي كتشوفوا وتنبداو كنزيرو، نبداو تنحلوا الوسط ديالها بحال هكذا، وكنديروا جهد ان بتيت كويير في كل وحده. فوالا نسدوها بحال هكذا وتنبداو نديروهم عندنا هكذا في البوكو بيان ونزيروا عليهم. اي سيرتو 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 ما كنزيدوش فيهم لا ماء لا زيت لا حتى حاجه، فريمون كو لو سيل. ابري السيترون يلاش لو وداك الماء هو اللي كينزل، يعني تنضمنوا ان ما تيخسرش لينا ما حتى حاجه، وتيجينا السيترون تاعنا صراحه غزيول، تيجينا زويون تيقوني. هذا السيترون كونفي مراكشي كوا. دونك فوالا حبيباتي، انا غادي نكمل هكذا ونتلاقاو توتالور ان شاء الله. دونك فوالا حبيباتي، ها حنا صايي فاش تنساليو تنحاولوا نمسحوا هكذا. فوالا
فوالا وصايي وغادي نسدوه دابا. فوالا غادي نسدوه مزيان وغادي نخليوه. هانتوما كي كتشوفوا بان راه الملحه ها هي كتهبط لينا تتبان لينا هنايا. نتوما كي كتشوفوا راه تنزيروه فريمون من زعما من كل جهه، يعني ما يمكنش لينا هذه ما يمكنش ليا نزيد فيها حتى وحده. دونك فوالا دابا هذا هو السيترون ديالنا وغادي ندوزو ان شاء الله باش نديرو المخلل ديالنا الاخر. بوغ الدوزيام حبيباتي غادي نديرو البوافرون ديالنا. هانتوما كي كتشوفوا ولا البيمون تاعنا حتى هو تنديروه هكذا تنحطوهم مزيان. خصنا حتى هما نحاولوا يكونوا صيغي. فوالا طاحوا ليا. هادو ممكن نزيدوا ليهم واحد شويه هكذا ديال اللوينات تيجيو تيعطيو منظر زويون حتى هو في القريعه ديالتنا. ثم فوالا المهم تنبقاو غادي. فوالا حبيباتي من بعد ما القريعه ديالتنا هانتوما كي كتشوفوا عمرناها، دابا غادي ندوزو للخلطه نورمالمون اللي غادي نديرو فيها. كيف قلت القاعده شنو هي؟ لتر دو هي تنغليوه مزيان، يعني فريمون كيغلى لو بويونت qu'on laisse reposer jusqu'à qu'il devient un petit peu tiède. Donc pour 1 litre تنديرو une petite cuillère et demie ديال le sel, mais pas le sel, une petite cuillère et demie comme je dis, mais pas le sel fin, c'est le sel تاع la mer هكذا اللي هي اللي كتخصنا نديروها فيه. pourquoi tout simplement parce que هذيك السيل فين سوفون كتخسر لينا المخللات ديالنا. دونك سي بريفيرابل كون ميت الغرو سيل بحال هكذا. دونك 1 litre d'eau, une petite cuillère et demie ديال الغرو سيل, une petite cuillère ديال le sucre. Pourquoi le sucre? Parce que le sucre il accélère la cuisson ou bien اش كنقولوا ليه دغيا يطيب لينا المخلل ديال 3/4 du vinaigre. Voilà 3/4 d'un petit verre بحال هكذا le 3/4. Voilà. Donc après on va mélanger tout. Voilà. On mélange tout. Donc moi aussi je rajoute un petit peu, mais vraiment dial le coriandre moulu, pas beaucoup, c'est un petit peu que je rajoute. Voilà. Donc comme j'ai dit le petit bout dial la petite cuillère. حنا كي كنقولوا رويس ديال المعلقه صغيره. Donc voilà. Après كيف تنقول on mélange bien. Donc voilà, sans oublier bien sûr de rajouter une feuille de laurier. Voilà بحال هكذا. Et ça y est, غادي نبداو كنديرو الخليط ديالنا. دونك فوالا حبيباتي انا درتو هنايا tout simplement حيت comme ça avec le petit bout je peux زعما الفيرسي sans problème. دونك تنحركو مزيان بارابور للسيل ديالنا باش تذوب لينا مزيان. فوالا كتشوفوا بان لا كولوراسيون ديالو لا شونجي سي بارابور الكوريوندر مولو بيان سور هو اللي كيعطي هذا الماء تاعنا كوم سا. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للتروازيام
اللي غادي نديرو التتبيله حبيباتي. دابا غادي ندوزو لي كونكومبر ديالنا. حنا كنحاولوا اننا نقادوهم مزيان. كنحاولوا نزيرو فيت فين ما كانت عندنا شي بليصه بحال هكذا، نحاولوا ندخلوها مزيان. دونك ها نتوما كي كتشوفوا كنحاولوا تنزيرو مزيان. كنديروا دي طرونش ديال السيترون ديالنا بحال هكذا بيان سور. كنزيدوا واحد ولا جوج ضريف ديال الثومه. فوالا. اي بيان سور بلا ما نساو واحد الوريقه ديال سيدنا موسى فو دو لوريي وبسي. اي لا ميم شوز غادي نديرو كومون دير لا باز ديال المخلل تاعنا. ان شاء الله الكاتريام هو اشنو غادي نديرو الخيار ديالنا. الخيار سي لا ميم شوز، هو كتشوفوه غادي نديرو بارتو. الخيار بيان سور غادي نديرو افيك لورانج. تعرفوا بان سا سماري سوبر بيان لي كونكومبر افيك لورانج. سي فريمون واحد الميلونج تيجي زوين. باغ كونطخ حبيباتي هذا الكونكومبر افيك لورانج ما غاديش ندير فيه ني لوريي ني لاي ني القزبر. غادي ندير فيه فريمون que l'eau avec le sel et du sucre et du vinaigre seulement. Sinon il va changer le goût surtout avec l'orange. Donc هيبقى غير comme ça en fait. pour le dernier bien sûr غادي نختاروا فيه دايرين فيه الشوفلور ديالنا. هانتوما كيف تتقولوا تنخلطوا فيه الشوفلور. ممكن تديروا ايطاج باغ ايطاج، ça veut dire ايطاج ديال الشوفلور، ايطاج تاع النافي au-dessus les oignons et le dernier les carottes. Si vous voulez bien faire par étage, les derniers je vous conseille ديروا les carottes. Pourquoi le carotte? Parce que le carotte il est sucré. Donc فاش كيمالو تينزل داك الجو سكري على لوطر ليغوم، دونك تيعطيها ان بون غو. سينو لو بغيتو تخلطوا comme moi je vais faire aujourd'hui, je vais mélanger tout, je vais pas faire par étage, j'aimerais bien faire les couleurs كلهم en même temps, comme ça quand je prends pour une petite salade عندي tout mélangé. البصله سيرتو البصله هذه روج كتعطي ان بون غو اي او ميم طون تعطي واحد لا كولور زوينه في البوكال ديالكم. فوالا فليفيلات ديالنا حتى هما في اللوينات هكذا. دونك فوالا ابري غادي نميلونجيو كاع هادشي كله هو صايي، وغادي نجيب البوكال ديالي. et c'est la même chose tout le temps. حتى نبداو بهذا هكذا الشوفلور. كيف قلت انا جو بو ميلونجي، جو بو ان ميلونج
هنا. حبيباتي ها نتوما كي كتشوفوا المخلل تاعنا كي كيجي الصراحه راه كيجي زويون. ها نتوما كي كتشوفوا لي بتي كورنيشون ديالنا لي فيتور كورنيشون بغيت نقول. ها نتوما كي كتشوفوا كي كيجيو اللي درنا مع الحامض شويه ديال ورقه سيدنا موسى الفيد لوريي. هذا اللي درنا ميلونجينا هكذا كيف تشوفوا كاروت نافي شو فلور citron et après les poivrons rouges jaunes et verts. هانتوما كي كتشوفوا لي زونيون روج بيان سور. هذا اللي درناه ديال سيترون هاتي كتشوفوا القرعه ولا هكذا لحقاش اون فيت جاي سي بانها نحركها شي شويه مي بون سي با غراف دو فاسون. هذاك ديك الملحه كلها هي كتهبط. هانتوما كي كتشوفوا ديجا الا كومونسي على شي لو ديالها هكذا. اي ابخي عندنا لي بتي بيمون تاعنا لي بوافرون ولا هانتوما كي كتشوفوا كي كيجيو تا هما راه تيجيو زويونين. اي ابخي لا فان عندنا لي كونكومبر اللي درناه مع لي طرونش ديال لورانج. هانتوما هما كي كيجيو زويونين حتى هما. كيف تشوفوا كلهما لي 4 بوكو راه درناهم بالميم الميم كومون الميم ميلونج. يعني كيف تنقول لو سكر اي دو سيل اي دو فينيغر سوف بيان او بيان سور درت فيهم كومون دير الكورياندر مولو سوف بيان سور لي كونكومبر اللي معاه هو مع لورانج. هو ما درناش فيه الكورياندر مولو ما درناش فيه لاي وما درتش فيه ورق سيدنا موسى حيت سينو il va changer لينا الغو ديالو. دونك هو كنديروه الميلونج ديالنا نورمال وكنخليوه كداك وتيجيو الصراحه زويونين كيجيو روعه. دونك تنتمنى من كل قلبي انكم تجربوهم لحقاش فرونشمون الا جربتوهم صي ما عمركم باقي تفكروا انكم تشريوهم. الصراحه تيجيو زويونين. بالنسبه هكذا الخليط هذا ما تيطرى لهم حتى حاجه. ممكن ديسي واحد 20 جوغ ممكن تبداو تاكلوهم بيان سور سوف بيان سور بور السيترون il prend énormément de temps باش pour la cuisson. وهو فاش تيبقى تيجلس بلوس تيتعسل تيكون اونكور ميو. دونك هو ما غاديش تزربوا عليه غادي تخليوه يشد الوقيته ديالو بانه يطيب على خاطرو. لي زوتر ا بارتير دو 20 جور ان شاء الله ممكن تاكلوهم ما يا با دو سوسي. هذا الخليط هذا ما كيخسر ما حتى حاجه. تيبقى لكم لي ليغوم تيبقاو لكم كروكون فرانشمون ميم سا دور ميم واحد 3 و 4 موا ما غاديش يتحركوا لكم. دونك كنت كنتمنى فريمون ان الفيديو ديال هذا النهار اللي شاركت معكم فرانشمون تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم مع الاحباب ديالكم ان شاء الله باش تعمل فائده وكل شيء يستافد. دونك حبيباتي ما بقى ليا غير نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم وفي وليداتكم وفي عائلاتكم. دمتم في رعايه الله وحفظه والسلام عليكم.